اساعدك. كملتي تنظيف العيد؟ غسلتي كل شيء؟ ما اريد يجون الخطار ويقولون بهذا البيت وسخ وتخزينه قدام الناس. زين وين راح تطلعين؟ المهم ان بابا تيتا. زين ايش راح تسوين هسه؟ اي ما اي. بس؟ و bye bye. bye bye ما اي لو مانتي. واللي يعطيك عيدية اكو، بس خلينا نتفاهم، تروحين تشترين بيها ملابس قبل العيد. زين بس بشرط، عددي لي اسماء الله الحسنى. الرحيم الدوس والدوس. السلام. دوس حم دوس. يوبا فدوة.